الصوت واضح الحين إن شاء الله. طيب، حياكم الله جميعا. وقبل كل شيء نقول بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا ماسيين وياقوتين وأصحاب درجات عالية في الدنيا وفي الآخرة. أسأل الله أن يجعلنا من الذين يسعون للنجاح الحقيقي ويفهمون هدفهم في الحياة. قبل أن أبدأ في الموضوع اللي تروه إن شاء الله أنا مشوق يعني، وإن شاء الله تستفيدوا منه ويعجبكم بإذن الله. أقول لكم وصارحكم مش مجاملة، يعني سعيد جدا اليوم لأسباب كثيرة. أول سبب، سعيد بكم جميعا الجايين من دول كثيرة، من مناطق بعيدة، من دول بعيدة أيضا، لأن أنتم بإذن الله رب العالمين كلكم أمامي الأخوة القادة الطموحين للفرصة الكبيرة الذي ساقها الله إلينا. ونحن لازلنا في البداية، إحنا أول الناس وأنتم قادة الناس القادمين. فيسعدني بفضل الله سبحانه وتعالى أني أتحدث أمامكم، ويسعدني أني بدأت أسمع طرح كنت أتمناه من الأخوة القادة القدامى، لأني يا أخوة كنت أجد أن الفرصة كبيرة أكبر من ما إحنا يعني فهمناها. ولا زال الناس الذي يعني 100% و90% يستاهلوا هذا أو يبذلوا من هذا الفرصة، لسه ما كنت وجدتهم يعني، حتى أنا يعني. طبعا الآن وجدت أن الطرح تغير بعض الأخوة، وجدت لكن أكبر سعادة بفضل الله سبحانه وتعالى أني وجدت كوكبة جديدة مشرقة من حدود شهرين ونص، سواء في أبو ظبي، سواء في الدول الأخرى، سواء في العين، سواء في رأس الخيمة أو في السعودية وكذا. شكلهم إن شاء الله أنهم سيكونون هؤلاء الذي انتظرناهم طويلا. وأذكركم بعبارة جميلة قبل أن نبدأ. حبيبنا وأستاذنا المعروف المهندس حسن الكثيري اتصل لي وهو جاي من الصين أو من الهند، كان مع سونيل، يقول لي أبو أنس صدقني إحنا أعضاء دي إكس إن اللي نفكر قد إحنا عاملين نفسنا كذا، لا زلنا لحد الآن ما فهمنا هذه الفرصة. وجدت ناس قال يا جماعة، يعني كان في الهند صحيح، يتمسحون في ليم سويقن، تعرفوا المعتقدات وكذا، ويبكوا بعضهم لأن كان عندهم ناس أمراض مستعصية، ناس كانوا في فقر مدقع، ناس يبكوا. فيقول يا جماعة احنا لسه ما سوينا شيء. فطبعا أنا سعيد بإذن الله رب العالمين. أنا ما أحتاج أذكر بعض الأسماء لأنه لازم أتكلم عن الجميع ولا أسكت الجميع مشان. طبعا قبل ما أبدأ اسمحوا لي، يحق لي أن أفتخر أنني مع قائد مميز جدا بفضل الله سبحانه وتعالى. القادة يعني أنا بتكلم عن القادة، ما أتكلم عن الفاشلين والناس المروحين من الصباح، لا أتكلم عن القادة وعن ناس فهموا الفرصة هذه. في أنواع منهم يا أخوة، في ناس ناجحين في الفرصة هذه أو فهموا فرصة دي إكس إن، في ناس فهموا أنها فرصة، لكن في ناس فهموا الفرصة وفهموا يفهموا كيف ينجحوا في هذه الفرصة. لكن في ناس مش فهموا كيف ينجحوا في هذه الفرصة فقط، كيف يصنعوا قادة ينجحوا. بفضل الله سبحانه وتعالى الحبيب أخي وابن عمي وقائدي أبو عاصم بفضل الله أنه من أول الناس في هذه الفرصة. وسأذكركم بعض الأسباب. قبل أن أبدأ في الأسباب أريد أذكر لكم يعني بعض الوجوه الطيبة أو أكثرها لا ما عرفوا عني من قبل أو ما تعرفت عليهم من قبل أو ما سمعوا القصة. أريد أجيب لكم قصة أو قصة دخولي والفرصة هذه الشركة، لأنها مدخل للمحاضرة اللي بكلمها. يا أخوة هذه اسمحوا لي، الأخ سلطان والأخوة الأعزاء تقريبا ويركز وكتبها في المحاضرة شيء اسمه التقييم. لازم بين فترة وأخرى نقيم أنفسنا ونعيد طرقنا، نعيد أساليبنا، نعيد طاقاتنا، نعيد، فنتحمل التقييم. والأخوة القادة الأفاضل اللي قبل اللي أفادونا ووسعوا عندنا المعرفة يتحملوني، لأنه ثورة، هذه كلام جديد جدا عن الأفكار التي تعودنا عليها. وهذا من الأسباب الذي أفتخر عند أستاذي وقائدي أحمد المسعدي. بعض الأخوة يقتنع أنه قائد خلاص، أنا قبل فلان أنا قائد. طيب أستاذ أحمد المسعدي ايش قال لي من أول شيء أول ما تعرفنا على الفرصة؟ قال شوف أبو أنس، أنت كنت مدرس تربية إسلامية في اليمن، تريد تنجح في هذه الفرصة؟ قلنا توكلنا على الله. قال تريد تنجح خليك تلميذ عندي، لكن بعدين أنت إن شاء الله بستفيد منك، لأني أنا قبلك في هذه الفرصة، أنت جديد. الآن يجي من العين ويتصل لي ويجي لأبو ظبي ويتصل لي مع سونيل، يقولوا الآن إحنا نشوف في حركة وفي شيء في أبو ظبي مش حاصل تقريبا في كل المكاتب. سونيل زار كم مكتب، يقول لا حد الآن ما وجد مكتب متحرك مثل أبو ظبي بهذه الطريقة. أكيد فيه سر وفيه أشياء جديدة قاعد تسويها، وهي بسيطة جدا. أول شيء أن إحنا نقتنع إحنا نغير الأفكار والطرق والأساليب القديمة، لأن فيه مشاكل يا أخوة لعدم النجاح بشكل عام في الحياة.
سواء دي اكسن او غيرها. من الاسباب التي لا تؤدي للنجاح يعني طبعا الخوف من المجهول، الخوف من القانون، الخوف من التكاليف، بعضهم يخاف من النجاح. لكن فيه الألفة، أحيانا تصير بينك ألفة أنت والشيء، فالناس يقول لك تعال غير، تغيرت في أشياء جديدة، فيصير آلف هذا الشيء ما عاد يريد يغيره. من ضمن هذه الإشكاليات يا أخوة عند بعض الأخوة القادة القدامى هذا المشكلة، عندهم تدريب معين، عندهم طرق معينة، عندهم كذا، صار بينه ألفة، هو المكتب ولا هو الطريقة هذه ولا كذا، وأصبح لما تكلمه كأنك خارج عن القانون. لا، لابد نطور أنفسنا، لما كل واحد طور على اللي قبله ما وصلوا الناس سطح القمر. عباس بن فرناس بدأ فكرة الطائرة وطاح، لكن اللي جاء بعد الحين يوميا نسافر في الطائرات، فلا بد من التطوير. قصتي يا أخوة هي مدخل الفرصة هذه للكلام هذا. أنا بفضل الله سبحانه وتعالى يوم تعرفت على الفرصة هذه كنت أقعد أسمع وأطالع كتب إدارية وقيادية وكذا، من ضمنها إبراهيم الفقي، الدكتور طارق سويدان، صلاح الراشد، أيقظ العملاق وأطلقه. اقتنعت إني عملاق، وعملاق كبير جدا، وقاعد نايم، قاعد أعمل بعض الأشياء بس، ومش أنا بس، كل من حولي عمالقة، والله ودع فينا صفات إن إحنا نكون عمالقة، بس قاعدين نومها عنده رصيد. قاعد طيب 20 سنة 25 سنة ما عنده رصيد، إذا وأنا داخل في الموضوع بعد 20 سنة أصحى يعني، إذا الوظيفة رق القلر 20، والمعاش يعيشك من أول الشهر لآخر الشهر ما في فايدة، فأريد أكون معطاء. نجاحنا في الآخرة مترتب على المال، زي ما ذكر الأخ سلطان والأخ حمد. النبي صلى الله عليه وسلم يقول إن أوكاف اليتيم كهاتين في الجنة، كيف بكفل وأنا كحيان؟ أول طريقة لمساعدة الفقراء لا أكون منهم. إذا مركز على الجانب المالي زي ما قال أستاذنا الحبيب القائد الكبير أبو غانم المهندس، يعني الأموال تختصر لك كثير من أهدافك بإذن الله وأهداف غيرك. على العموم أجتني هذه الفرصة، ابن عمي اتصل لي من الشارقة يقول لي، طبعا ابن عمي مسعدي من قريتنا، أبو عاصم مسعدي من منطقة أخرى، من المسعدي من منطقة أخرى، وتعرفنا احنا بشكل أكبر، بس كنت أقرأ في اسمه في مجلة أسامة، كان رئيس تحرير مجلة أسامة في اليمن وكذا. فيقول لي ابن عمنا اللي من الرداعي عنده فكرة طيبة وكذا، لو تجي تشوف احنا قد سجلنا، وأنا يعني سجلت أنا معاه وإن شاء الله تكون طيبة. أبو عاصم اتصل لي جاي عندي، قلنا عيب يعني، فأجى البيت وتغدينا وكل شيء، وكلمني وأنا أهز له راسي، ما أنا عارف إيش اشتركت، عيب يعني برد في جاء من العين ما اشترك. سبحان الله، كان سبب رجوعي يا أخوة ويا أخواتي معجون الأسنان. كان عندي الله يكرمكم لثة قليل من الدم، يعني أقوم من النوم وتفر قليل من الدم، بفضل الله خلال 3 أيام توقفت هذه اللثة وهذا الدم، فبدأت أقتنع عندنا منتجات قوية. شوية هزني 3 مراحل اللي هزتني، يعني المرحلة الثانية أجاني بطريقة يعني حيلة مشان يدخل لي في الموضوع. قال لي أنا عندي لقاء مع بعض الدكاترة والدكتورات في أبو ظبي، ولو تجي معي. جاء وقف السيارة في البيت وقال وصلني بسيارتك، يعني حرجت معاه برضه جاي من العين ووصلته بالسيارة. دخلنا نقعد مع دكاترة، مليت من الحديث، قاعد يناقشوا ولا يسوي في الدم وكذا. رجعت أديت عذر ونزلت شغلت طارق سويدان، استفيد من الوقت ما أضيع الوقت، وإبراهيم وهذا الأشرطة. في الأخير اتصل لي أبو عاصم يقول لي وينك؟ تعال جيب الاشتراكات معك من السيارة وتعال. ايش في؟ قال تعال جيب الاشتراكات اللي معك. كان يشيل، ما قد في مكاتب، ما قد في بشكل كبير يعني. شلت المكاتب، شوف الدكاتره كلهم اللي كانوا معاندين واللي يسالوا الاسئله كلهم موقعين ويقولوا هذه والله فرصه وهذه كذا. قلت اذا هذا الامر ذا يعني انا واثق فيه، لكن لو ضحك علي ما بيضحك على الدكاتره. بدات اتحمس شوي، لكن صراحه اللي هزتني بشكل كبير الاكثر يعني بدات شوي سبحان الله، اذا اراد الله شيء هي اسبابه. حضرت ابو عاصم بعدين من ضمن الحيل اللي معاه، جاء واحد يدرب من الهند في مطعم، فيقول لي وصلني على المطعم. طيب سيارتك، حرجت منه يلا برضه لان المعرفه لسه بسيطه. وصلت هناك على طول، اول ما وصلنا على المطعم لان ما قد كان في مكاتب كبيره، وصلنا عند المطعم يقول لي سالت التدريب ليش بالانجليزي؟ قال بالعربي. الحمد لله عذر، اذا انا ما اعرف انجليزي فلت ورحت. مره ثانيه شالي باحراج بطريقه، حصلنا واحد، قلت انا خلاص بدات شوي، فقاعد جنب ابو عاصم لاني ما اعرف انجليزي انا، فاقول ايش قاعد ترجم لي. لما وصلنا عند هذا الواحد يقول انا يا جماعه 27 سنه مدرس في جامعه في الهند، 27 دفعه تخرجوا من تحت يدي، انا ادرس تجاره ومال واقتصاد واعمال، ولا واحد منهم صار مليونير، كلهم او اغلبهم صاروا يدوروا وظائف، اللي حصل وظيفه واللي ما حصل وظيفه. انا في دي اكسن قال 3 سنوات صرت مليونير، وتحت رقمي ناس مليونيرات. على طول ابو عاصم قلت ترجمها مره ثانيه. هو يشاورني وكذا، قلت له طيب قم
خلص الكذا قمت قلت له شلت ابو عاصم، قلت له ما بالله تعرفني عليه، صورني عنده، صورنا عنده. قلت له طيب قل لي كم اخر يعني الشيك الاخير؟ قال ما اهم شيء الماسك كذا. قلت لا قل لي اخر شيك كم حصلت عليه؟ قال طيب حط لك اصفار، كم تريد اصفار؟ قلت له 50,000 60,000. قال لا فوق. اخر شيء قال 200,000 شهريا. شوف 3 سنوات من الحين 200,000. اسمحوا لي نعيد الكلمه الجميله الذي قالها احد الاخوه قبل شوي، ما تصلت للنجاح الكبير لو قد انجحت ناس كثير من حولك. اذا انا اريد انجح ناس غيري، اذا احنا لازلنا مقصرين في الفرصه. فطبعا بدات بفضل الله عمل جاد، وبفضل الله سبحانه وتعالى وصلت الى اول عربي لؤلؤي خلال 7 شهور، اول ماسي بفضل الله خلال سنه. طبعا ان شاء الله بس اقول لابو عاصم الان انه اجاء الى ابو ظبي وشوني اللي اتصل لي كذا، نريد تقول لنا ايش قاعد تسوي شيء جديد، فيه ثوره قاعده في مكتب ابو ظبي. كثير من الاخوه حتى الاستاذ حسن الكثير يذكرون مروح هنا يقول لي شعر من شهرين تغيرت الامور في المكتب، صار سوق. لابد نغير مفاهيمنا، هي اشياء بسيطه جدا ان شاء الله نستفيد. وكما اقول لكم واذكر كثير من اخواني، كلامي ولا كلامكم ليس قران، كل واحد يستفيد من اخوه، ويعني تاخذ اللي يناسبك واللي ما يناسبك يعني طبعا نقول بسم الله. اول شيء قبل كل شيء هنيئا لكم. ليش يا اخوه؟ انا لي صار 2 و4 اشهر، وجدت ان الفرصه بسيطه جدا، وان اي واحد ممكن ينجح مع دي اكس ان. كل الناس سهله الحكايه اللي احنا شفناها مؤتمر وقضيه عامله قضيه الشرق الاوسط، زي ما قال احد الاشخاص، كل الحكايه تفتح فمك مرتين، مره تاكل المنتجات ومره تتكلم عن المنتجات. لكن في سبب واحد هو عدم الاستمرار. الناس اللي يفشلوا زي ما قال ابو عاصم وصلوا حتى لا ياقوتي لانهم ما استمروا خلاص. ايش السبب عدم الاستمرار؟ وجدتهم انا شخصيا هم الذين لا يستمرون في التدريب وحضور الفعاليات. اللي يحضر دائما الفعاليات هم الذين، وانتم حاضرين في الفعاليه هذا الكبير، فاذا انتم باذن الله من الناجحين. ايوه هذا اول ثوره واول تغيير اريد اقوله لكم. واسمحوا لي كل الاخوه او اغلب الاخوه الا ابو عاصم بدا يلمح، لكن مش بشكل كبير في محاضرته. محاضراتكم كلها انا عكسها الان. اللي يقول لي 3 سنوات 4 سنوات ما ادري، خليك بعد 10 سنوات بيجيك 10,000. هذا المفهوم الخاطئ الذي نسفناه بفضل الله سبحانه وتعالى في ابو ظبي، وبدانا نقرر مع كل الاخوه الجدد انك اذا اردت ان تنجح حقيقه مع الفرصه هذه يجب عليك. شوف الاخ منصور، وين الاخ منصور؟ هذه النظرات الثاقبه. خلال كم وصلت ماسي ولا زوجتك ما شاء الله؟ منصور خلال كم؟ انت عندك لسه داخل الحين ها؟ على العموم اي شخص يريد ان ينجح لابد ان يحدد وقت للنجاح. اخوكم حدد يكون اول ماسي عربي انا شفتها فرصه مناسبه تخدم اشياء كثيره عندي. وجدت ان في امريكيين وصلوا للماسيين، فيه ماليزيين، فيه هنود، في العرب اول شيء احنا من اول. فحددت وقت معين، لو ما حددت وقت يا اخوه صدقوني ما بصل، يعني بعد توفيق الله سبحانه وتعالى. اذا هذه اول شيء انك تحدد وقت. كم الوقت؟ انا اقتراح اي شخص يريد ينجح لازم يحدد انه 6 شهور 7 شهور بالكثير لابد انه يصل ماسي. يوميا جهد وعمل وعطاء متواصل. ابو عاصم ايش يقول؟ كلمه جميله. معقول عمرنا نضيع كل مشان معاش يعيشك ولما يجيك فرصه جمع الثروه في اوقات الفراغ؟ لابد نصحح معلوماتنا. فلا بد تحدد وقت 6 شهور 7 شهور. واي شخص يدخل معك قول له تريد تنجح حدد معي. ليش؟ بنتكلم ليش. السفير باذن الله كم نحدد يا مهندسنا الحبيب ابو غانم؟ ايش رايك للسفير كم؟ قبل ما اتكلم سفير 7 شهور؟ صفقوا بالمهندس. طبعا بعض الاخوه الحين يصفقوا تصفيق نكته، لكن انا واثق كل الثقه باذن الله. انا لي اهداف واضع عنها. لما قعدت مع اخي ابو غانم احتقرت كل اهدافي وطرحتها على جنب، بدات اصنع اهداف جديده بتشوفوا باذن الله رب العالمين. طبعا انا خلي علشان الاخوه، علشان خاطر بين السنه والنص والسنتين والنص انا ارى في رايي يعني للسفير. وعندنا نماذج الان بنقول لكم خلال 7 شهور وصلوا ماسي باذن الله. طيب ليش احدد وقت يا اخوه؟ لازم احدد 7 شهور للماسي. واي واحد اتفقنا اتفاق تريد تصل دخلك بين ال 3,000 وال 500,000 ان شاء الله ماسي يعني باذن الله رب العالمين، لازم تحدد هذا الوقت. ايش السبب يا اخوه؟ لان الوقت والعمر يمضي، وهذه الاحاديث امامكم. ابو عاصم بدا يعشر علي على الوقت والوقت يمضي. ها ايضا يا اخوه تخيل طياره بدات، انت الان ساق لك الله طياره تختصر الزمن واهدافك، لكن ما حددت الوصول. والله توكلنا على الله، متى نوصل الله اعلم.
تخيل طيارة بدأت تقلع مش عارف لا في المطار داري متى بتوصل ولا الركاب. ولأن بغير التحديد والإلزام يكون السبهلل، تكاسل، نسيان. حتى وإن حضرت المكاتب فإنك ستنضم مع من حولوا مكاتب النجاح والإنجاز إلى نادي اجتماعي لتضييع الأوقات وللراحة والاستجمام، ثم تكون مضربا للفشل محبطا لغيرك مع مرور الأشهر والسنوات وأنت محلك سر. أخوة قادة وقاعدين يحاضرون يدربونا، يسمحوا لي برضه هذه تحملوني. أحد القادة قاعد يعمل لنا محاضرة، آخر شيء جت لي واحد من الأخوات موجودة الآن في القاعة، قال أرجوك ما تخليني مرة ثانية حاضرنا. ليش؟ قال حبط مجموعتي. قاعدين يسألوا هذا المحاضرة والحث على الفرصة هذه، سألوا كم دخل، كم لك 3 سنوات؟ أنت قلت لنا في مليونيرات يا أبو أنس، صار دخل 1500 درهم. إذا كيف حاضرنا ننجح ونسعى إلى النجاح وما نجح؟ طبعا ولأن الفرص تمر مر السحاب فانتهزوا فرص الخير. القول المأثور عن أمير المؤمنين علي بن أبي طالب كرم الله وجهه، لو أذكر لكم أمثلة كثيرة. واحد من الأخوة يقول لي أبو أنس زوجتي حامل، مبروك. قال أنا عامل خطة بروح أمريكا مشان تولد هناك يجينا جواز أمريكي. قلت له هذه الفرصة راحت. في عندنا ناس كان عندي يعرض لهم الجوازات وراحوا عليهم هنا الحين. ما أشياء كثيرة ما نطول عليها. ولأنهم لم ينجحوا أخو أفاضل قدامكم إلا من حددوا وقت الوصول غيرهم ضاعوا. فقد تنطفئ النار الهادئة قبل أن تنضج الطبخة. واحد من الأخوة الطموحين اتصل لي قال لي أبو أنس والله أنا غيرت. أختي بدأت تقول لي دوشة فلان أنت كنت عاقل من إيشو؟ قال والله جبت لي حكمة جميلة، قالت لي اطبخ على نار هادئة. بعد فترة اتصل لها أقول له ها ما شاء الله نجحت الطبخة؟ قال لا طفيت النار. حقيقة يا أخوة، ولأن النجاح يجر النجاح، والنتائج البطيئة تولد الإحباط. طبيعي. أنا أخوة أول شهر جالي 60 درهم، الشهر اللي بعده 280. خلينا نتكلم، أنا ما أتكلم عن الصحة، كل عن الأمور المالية والطموح. وأنا قناعتي كامل الدين يدعو للطموح، والواقع يدعو للطموح. محمد بن راشد يقول بعد 10 سنوات لن يستطيع شخص يعيش في دبي قل دخله عن 15,000 درهم. يعيش كيف بيدرس أولاده، كيف بيعمل خير، وكيف بيكون من المحسنين. أنا 280. الشهر اللي بعده كم؟ اللي بعده 700. صراحة أنا فرحت. أبو عاصم اتصلت له أقول له أبو عاصم 700 درهم عاد في البداية ما كنا فاهمين. فأبو عاصم من الفرحة مش داري ايش يقول. يقول لي أبو أنس 700 لك ولا لي؟ فحتى أبو عاصم هذا اللي الحين قاعد يدربنا وكذا طبعا. لكن لما تظل أنت مكانك 20 30 50 20 30 روح لك دور لك عمل آخر. فطبيعة تعرف هذا الشخص يا جماعة؟ ها؟ أنت كنت معنا في المؤتمر؟ إيه. ولأنه ليس هناك أي صعوبة يا أخوة في الوصول مع النجاح. إيش قال؟ طبعا البروفيسور بسويغون يقول يا جماعة أي تجارة أو بزنس ممكن يعرض الربح والخسارة إلا هذا البزنس التسويق الشبكي. حتى المجنون، قالوا فعلا مجنون في الهند راح عمل عضوية مختلة عقلية وكان راح يكلم نسبة وتناسب. أبو عاصم يكلم 10 جاء واحد، يكلم 20 جاء 2. آخر شيء مشيت مع الشبكة الحين شيكات مش عارف نوديها المجنون. واحد يقول قال عيب علينا يا جماعة، مجنون ينجح وإحنا نفشل. طبعا هذا مش المجنون، هذا اللي دخل الفكرة على اسمعوا لنا، هذا اللي دخل الفكرة على بتشوفوا صورته إن شاء الله على الفلبين. ولأن النتائج واضحة ومبهرة ومثمرة ومشرقة. بقولك أشعار فرصتنا كنزنا الكبير الشمس المشرقة دي إكسن. زمان كان طرحنا يا أخوة والله بنجرب، يجي واحد يحاضرني والله قالوا والله. الحين كل الناس أخت نعمة وين نعمة؟ لو تسمحي إيش صار والدتك خلال 14 يوم؟ الحمد لله الكلية اللي كانت كلية شغالة الحمد لله، الكلية الثانية كانت 50%. فخذينا لها الفطر مع العصير على مدة أسبوعين الحمد لله. فحصلت مستشفى الإيران في دبي قالوا الكلية شغالة 100%. أسبوعين بفضل الله تعود الكلية وتشتغل 100%. طيب أنا بقعد مستحيل ليش يا أخوة؟ أدل الناس على الخير زي ما قال واحد والله قال حرام، حتى احنا ما ندل بغض النظر عن الأمور المالية. فالنتائج كلها واضحة يا أخوة، النجاحات المادية، النجاحات الصحية. ولأن النجاح الآن أسرع من ذي قبل بكثير، هذا كلهم ناجحين وكلهم هذا التكريم. الذي حضر معنا غرفة الصناعة والتجارة فوق 1200 شخص اللي كرموهم البروفيسور بسويغن، ناجحين كلهم. فالأمور طيبة وسهلة، المكاتب موجودة، الناجحين موجودين، المدربين موجودين. احنا عانينا. لو يقول لي أبو عاصم أول محاضرة لنا يعني كان حدود 35، وين سويناها؟ في بيتنا يا أخوة، جمعنا الناس في بيتنا وصلحنا لهم ذبيحة وتعالوا معنا فرصة وكذا. الحين المكاتب عندك موجودة والمدربين موجودين والناس الناجحين موجودين. ولأن القطار ماشي بسرعة بي أو بغيري، فلماذا لا يكون يشرف القيادة؟
ايش رايكم في الصوره هذه الاخوه اللي الافاضل لو ناس جدد، لان اتضح لي في بعض الاخوه لسه طموحين ما شاء الله سجلوا في الفرصه هذه وعلى طول حضروا المؤتمر. ايش رايكم في الصوره هذه؟ من يقول لنا ايش الصوره؟ ايوه، هذا يا جماعه احتفال وتكريم لبعض اعضاء الشركه في الفلبين. لذلك اللي يقول انه مبالغه في الارقام اللي قالها ابو عاصم امس، بس لانه بعيد عن الفرصه هذه وبعيد عن فرصه التسويق الشبكي. هذا طبعا البروفيسور ريم سويقن، هذه زوجته، هذا الرجل الذي يدخل الفكره السيد سونيل. هذا قصه نجاح. وين سيد سونيل؟ يعني اللي ادخل الفكره على دبي. وهذا الاعضاء. طبعا البروفيسور ريم سويقن يقول كلمه جميله، يقول هذه المنتجات مثل الكمبيوتر. كان زمان يقولوا في بيت فلان كمبيوتر، فلان يعرف كمبيوتر، الحين كل البيوت. وهذه المنتجات نفس الشيء في بيت تدخل ان شاء الله تكون عن طريقنا. طيب كيف اصل النجاح السريع والمحقق باذن الله؟ اول شيء قف وفكر وتامل جيدا، هل دي اكسن فرصه حقيقيه ام اوهام؟ ايش رايكم؟ هي فرصه يا اخوه ولا بس قاعدين نشجع انفسنا مجامله وكذا؟ فرصه لتغيير حياتنا وحياه من حولنا وكذا ان شاء الله. طيب ليش ما الاخوه ذكروا الجوانب كلها، الجوانب العشر الهدايا جزاك الله خير، ما قصرتم، شوفها من جانب اكبر انا اساعد الاخرين. طيب ابو عاصم برضه اشر. طيب اذا يا اخوه ارجوكم ان تخبروا من غيركم، انتم خلاص ان تقولوا لهم اول شيء قرر مغادره منصات التصفيق ولا تقلق، فما ينقصنا هو اللاعب المحترف وليس المصفقين. المصفقين كثير يا اخوه. ايش رايك يا خضر؟ خضر كان معه موعد راح يشوف المباراه وقت المؤتمر، قلنا ليش؟ قال مشان يصفق للفائزين، قلنا المصفقين كثير ابشر. يا اخوه هذه من القواعد اللي وضعها اخوكم ابو انس، ممكن تاخذوا منها اللي يناسبكم والذي كانت سبب في تغيير كثير من انا بدات لهم اي واحد من الاشخاص مبدا له في المحاضره وادخله شركه اسست عام 93 واللي مسويقن لا كلمه عن الاشياء الاساسيه. هذه 2 في 4 كم؟ 4 في 4 في 3 زائد 4 اذا 100% جامعه نجاح باذن الله. 2 هذه اول شيء ايش؟ لازم تكون قناعات عندنا ان اي شخص عاقل يعني هو حريص على مصلحته، لكن وان مصلحته في هذه الفرصه. 4 هذه اخوه، هذا اللي وجدتها انا اخوكم شخصيا، العوائق امام اي شخص ما يفهم من هذه فرصه. اول عائق لاي شخص ممكن لو تركزوا عليها هذه مهمه جدا يا اخوه. اكثر الناس انت تريد نجاحك في التسويق الشبكي هذه وفي الفرصه انك تضم ناس واعداد ناس، فاي ناس انا شخصيا وانتم اعتقد واللي بعدنا يعانوا من 4 اشكاليات ومشاكل وعقبات، اذا قدرت تحلها له خلاص نجحت باذن الله. اول عقبه يا اخوه كيف تحضرها الى المكتب. بعض الناس صعوبه بس بتقول لي تعال، فوجدناها حليناها. اختي نعمه لا تسمحي ايش؟ قاعده اصلت الاخت نعمه، طبعا نضرب امثله في الاخوان الرجال والنساء، نماذج طيبه جدا. انا قلت كلام كثير لكن الاخت العزيزه نعمه قائده في ابو ظبي واللي حققت ان شاء الله نجاح طيب جدا، لكن فيه دكتور الحبيب اسماعيل الحوسني ما شاء الله منافس قوي لنا كلنا في الشرق الاوسط، يعني حقق ما لم يحقق اي شخص اعتقد خلال تجربتي انا. احسن من شان ينبت الشعر الباقي يا دكتورنا. طبعا دكتورنا خلال شهر نبت للشعر. نعمه لو تسمعي ايش احنا حليناها. اي واحد تجي تقول له يقول لك وين موديني ودخلت في سالفه وفي جدل وفي كذا، حليناها بفضل الله كلمه واحده. ايش يا اخت نعمه؟ نجيبهم على اعماهم، مش قاعدين نضرهم، احنا قاعدين نفيدهم. بس قل له في عندي لك فرصه خير، في عندي لك مفاجاه، في عندي لك شيء طيب، ويجيك على طول. لما تفتح له في الشركه والشركه نقاط والماسي لانها نفس بزنس ضيعت الشخص. فقول له في فرصه طيبه وتبدا معه في طيب وصل للمكتب دخل عائق ثاني ومشكله اخره. المشكله الثانيه يجي مستعجل، هو جاي يدور الفرصه لان عندنا ثقافه حظ يا نصيب. يفكر انه دخل جمعيه وطلع مبروك سياره، مش عارف انه مشروع بينشئه، فيجي هو مستعجل، فيجيب لك الاعذار المعروفه، السياره مش واقفه الصح، عندي الاولاد ذاكروا، عندي ضيوف جايين. فكيف تهيئه انه يسمع منك؟ كيف يتحمس شيء ما يسمعه؟ تبدا تجيب له انا شخصيا على طول، اول ما دخلها على طول اعرفه على الناجحين صحيا فلان وفلان، ماديا قبل ما اكلمه ايش الفكره، ما يدخله. تاسست عام 93 واذا وصلت 7% 9% تنقص، واذا هذا ما قدر شويه متحمس 7% يا اخوه، اسمحوا لي اخوه، يعني بعض الاخوه الاعزاء طفحت منهم. نجيب ناس يضيعون علينا، يسرع اول ما يدخل عاد مسا مش فاهم الفكره، اذا وصلت 9% تنزل لا 7%. قل له اول شيء الشيء الكبير، قل له كيف تولع كيف تطفي الكهرب،
لا قد تقول لك كيف يمشي الكهرب وكيف هذا بعدين بيتخصص في مؤتمرات مثل هذه في غيرها او في اوقات جلسات اخرى. فتروي ايضا صور الناجحين صور كذا. اذا يجي بعدين اشكاليه اخر يا اخوه إن كم فقط ها؟ لا اله الا الله. يجي مشكله اخره ايضا سبحان الله يمرك. اللهم صل على يا رسول الله. المشكله الاخره انه ما يفكر انه لن ينجح الا بشيء واحد وهو حضور المكاتب والدورات وهذه. فلا بد من الشيء الرابع ايضا الاشكاليه لا بد من تضحيه. وكثير من الاخوه الاعزاء ولا حد الان احنا مش مستوعبين هذه. ضحي ب 30 درهم بطاقه تاتيك 300. ضحي ب 300 ياتيك 3000. ضحي ب 3000 ياتيك 30000. بعدين ما بضحي ب 30000 بترقد والفلوس تزداد ان شاء الله. طبعا اذا 4 اشخاص ركز عليهم في الاخير. بنختصر لكم هذه 4 اشخاص انا اللي وجدتهم واللي هم فعالي في الشركه هم المرضى واللي عنده شيء معين وبدا يتحمس يستخدم المنتج بشكل قوي. الناس الطموحين، الناس اللي مهتمين في انفسهم صحيا، الناس القريبين من الشركه وكذا. اتصل لنا جامعه نجاح. كيف تنجح؟ لكي تحلق سريعا وعاليا لابد ان تشرك اهلك. هذه والدتي في تكريم في وين؟ ولماذا؟ لان اهلك يا يكونوا مثبطين يا دافعين. لازم تكون قدوه فيما يدعي الناس اليهم. ايضا الثقه، لان اهلك واصحابك واقاربك هم واثقين فيك وتسوق الشبكه داخل بعامل الثقه لانهم بيكونوا عون ولك بعد الله. ايضا عدم التثبيط. كثير من الاخوه ضيعتهم زوجاتهم. نظم اوقاتك، عدل اولوياتك، اعمل حسابك انك قد تفقد علاقات سابقه ولو مؤقتا. بعض الناس يفكر انه كل الناس بيصفقوا له. لا بد انك ستعرف ان بعض العلاقات ستفقدها. هذه في ماليزيا انا والاخ الذيباني. عجل بالتخطيط والعمل والانجاز، لا تعجل النتائج. بعدين ارفع الهمه فرب همه ترفع امه. ضع عينيك على السفير ياتيك الياقوت والماسي تلقائيا بدون تاخير. اسمح لي يا سلطان ها؟ ضع عينيك على السفير. الشيخ حمد ايش قلت لنا؟ ضع عينيك على ولا صعد للسماء اذا سقط فوق السحاب. هذه نظريتنا يا اخوه. اني يقعد اجزء هذا اللي ضيعت اخوكم علاقات واسعه جدا. وسبحان الله المهندس ابو عاصم جزاه الله خير بالطريقه الاولى كذا تاخرت كثير كان بيكون امور اكثر. طبعا لو تعلق امر ولكي تحلق سريعا للسفير عليك ان لا تستعجل على الكرسي ولا تستعجل على السرير. بعض الناس على طول يصحى من النوم وقاعد رايح DXN. خلصت المحاضره عنده ثقافه بس وجزوا على الناس. الهدف انه جايب الناس هو مشان يوجز عليهم. طيب هذا مشروع حضاري استثماري في قناعات شرعيه في قناعات قانونيه في صح. المحاضره تكون الرئيسيه قصيره لكن